وفينكم الفنانة؟ وفينكم البنادريه؟ وكنتحداكم جميعا، ماشي انا، انما غادي ندوز لكم واحد اللقطة كتحدى جميع البنادريه من طنجه حتى الكويره. هاد الفنان سميتو مصطفى الشقدالي، كيتحدى جميع البنادريه من طنجه حتى الكويره، حتى واحد ما يدير هاد اللقطة. راه غير شوية من بزاف هادشي اللي غادي ندوز لكم، راه غير شوية من بزاف. خليه عليك بزاف، راه بزاف، راه كيدير بزاف، كيدير شي نويطات هو اللي اخترعهم، ما خداهمش عند حتى شي واحد، ماشي زعما نقل عند هذا ولا عند هذا، هو اخترع داك الشيء عنده. اسمع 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 اسمع. واسمع عاوتاني العربية، سمع العربية. تقول هاد السيد هذا تزاد في سميتو، تزاد في كازا ولا شتي. هاد الفرقة هادي ديال مصطفى الشقدالي والمجموعة ديالو، واقيلا هاد القصاره هادي ما عندهمش حد والشاوش، ما كاينش غير هو والمجموعة ديالو. والله ما عرفتش عاوتاني واش كاين ميمون وعسول ولا ما كاينش. المهم سمع اسمع اسمع العربية. وستاتي وسعيد ولد الحوات ما يديرش هاد القصاره هادي، ما يديرهاش والله لا دارها. اسمع اسمع اسمع. واسمع لي عاوتاني لواحد الايقاع ما كيدورش. النهار اعتزل مصطفى الشقدالي، هاد الايقاع ما كاينش نهائيا. هاد الايقاع موجود عند مصطفى الشقدالي في الوقيته ديالو هو والمجموعة ديالو. سمع لي اسمع لي، هاد الفنان هذا راه ما خصناش نسكتو عليه. فنان شنو خلاه ما يتشهرش؟ الكواست كيخرجوا بالاسم المرحوم حدو الشوش، وهو الكواست ما كيخرجوش بالسميه ديالو، واخا عنده الحنجرة وعنده البندير، راه حتى الحنجرة راه كاينه. فنان خطير. اسمع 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 اسمع، الايقاع ما كيدورش نهائيا.